أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الشمس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها ناقة الله وسقياها ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.